الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له لا مثل له ولا مماثل له ولا ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه سراجا وقمرا منيرا فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في اي صوره ما شاء ركبك وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هادم لذات الموت أو كما قال عليه الصلاة والسلام شكرا لبردو دي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وَعَلَى آلِ إِبْرَاهِيمِ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَجِيدٌ الحمد لله شَمَاصْتُهُ بْرَشَمْشَاء مَهَن رَبُّ الْعَالَمِينَ الْجَنَّةُ درود السَّلَامُ بَرْشِيْتَهُ سَرْدَارِيَ جحا هَزْرَةُ مُحَمَّدُ مُصْطَفَى صلى الله عليه وسلم সকলে বলি সালি সালাম আল্লাহ পাকের বড় মেহের বাণীতে আরলি জামে মসজিদের উদ্যোগে ষষ্ঠ বার্ষিক আজকের এই সুন্দর মাহফিল সমস্ত শ্রোতাদেরকে জানায় আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন